بسم الله. المحاضرة السادسة من محاضرات مادة الفيزياء النظري مقررة جامعة العميد، اللي هو الجزء الثاني من part2 من المحاضرة الخامسة بعنوان Electricity within the body، اللي هو كهرباء بداخل جسم الإنسان. هذا الفيديو الأول، راح نشوف كم فيديو إن شاء الله حصير. زين، نبدي. بالمحاضرة السابقة عرفنا إنه أنا عندي خلايا عصبية، وقلنا الخلية العصبية تتكون لي من دندرايتس، تتكون لي من سيل بادي، وتتكون لي من أكسون. هذا الأكسون بأماكن سميناها نودز اوف رانفير، هذا بأماكن مايليتد وأماكن unmyelated. وقلنا الأكسون يقدر يوصل رسائله للخلايا اللي بصفه. زين، وقلنا إنه أنا عندي فد شي اسمه ال Na plus K plus pump. pump مو هيك. pump. قلنا أنا عندي الخلية بالرست تكون سالب 70 ملي فولت، هذا نسميه resting potential. تصعد يصيرها depolarization، ترجع تنزل يصيرها repolarization hyperpolarization، وبعدين ترجع. قلنا هنا اكو فد حد اللي هو اعتقد قلنا سالب 50، هذا نسميه gate threshold. زين، هاي اللي قلنا هنا هاي action potential. زين، هاي بالنسبة للخلايا العصبية. بس احنا قلنا باقي خلايا الجسم، وبالأخص بالخلايا القلبية أكيد أكو كهرباء. احنا اليوم راح ندرس الكهرباء، راح ندرس تطبيقات للكهرباء، وراح ندرس الخلايا القلبية وشون تتولد بها هاي الكهرباء. electrical signals from muscles and the electromyogram. زين، الإشارات الكهربائية من العضلات ومن الإلكتروميوغرام، الجهاز اللي يقيس الكهرباء بالعضلات. إلكتروكهرباء مايو عضلة، وجرام هو جهاز القياس. Electromyogram EMG اختصاره is a test that is used to record the electrical activity of muscles. When muscles are active، يعني هو يقول لك هو اختبار أو جهاز يستخدم لقياس المستوى نشاط الكهربائي للعضلات. ولما تكون العضلات نشطة يولد لنا electrical current، تيار كهربائي. هذا التيار هو proportional to the level of the muscles activity. هذا التيار هو يكون نسبي أو متناسب مع muscle activity، نشاط العضلة. An electromyogram is also referred to as a myogram، بس بدون electro. زين. EMGs can be used to detect abnormal electrical activity of muscles that can occur in many diseases and conditions. يعني الإلكتروميوغرام ممكن نستخدمه حتى يقيس الانحرافات غير الطبيعية أو الحالة غير الطبيعية electrical activity of muscle، النشاط الكهربائي للعضلة، واللي هو ممكن يطرأ من خلال أمراض وحالات، من ضمنها الماسكولار دايستروفي، اللي هي يعني عندي مشاكل بالنسيج العضلي. inflammation، التهاب. peripheral nerve damage، يعني ضرر العصب المحوري. زين. A muscle is made up of many motor units. A motor unit consists of a single branching neuron from the brainstem or spinal cord and 25 to 2000 muscle fibers cells. It connects via motor and plates. هذا يعني شو الحكي؟ أنا عندي نوعين من النيورونز، نوعين من الخلايا العصبية. عندي نيورونز اللي هن نيورونز. عندي نوع اللي هو يودي لي الرسائل، اللي أعتقد نسميه efferent، هذا اللي هو الموتور.
وعندي نوع اللي هو نسميه afferent، اللي هو هذا يرجع لي رسائل. هذا شو نسميه؟ هذا نسميه sensory. فأنا عندي مثلا هاي هنا ايدي، خليني احاول ارسم ايد معوقة، نحاول شوي نعدلها متتعدل. حاول ارسم ايد بعد مرة. نوعا ما ايد، بس مشكلة بالابهام، بس هو الابهام اللي مسوي المشكلة. زين، اعتبروها ايد. انا دا اجي احراويكم حالتين، اريد احرك الابهام مالتي اريد احرك الابهام مالتي بهاي الطريقة، من هذا الاتجاه لهذا الاتجاه. هذا حتى احركه تتجيني هذا عندي الدماغ، تجيني معلومات. هذا هم مو الدماغ، مو شكله. تجيني معلومات من الدماغ عن طريق الحبل الشوكي والأعصاب، تتوصل لي الرسالة الكهرباء للعضلات الموجودة هنا الصغيرة، يحركها لي الإصبع بهاي الطريقة. فهاي شو نسميها؟ هاي نسميها موتر، لأنه هاي تحرك. عندي حالة ثانية إنه هاي هم إيدي. نحاول هالمرة نرسم رسم عدل. نوعا ما أحسن، أعتقد أحسن. عندي هاي ايدي، وعندي هنا بدال ما اني شو اسمه، بدال ما اني اريد احركها، عندي هنا اكو جداحة. هاي الجداحة دا يطلع منها نار. فأنا شو حيصير عندي هنا؟ حيصير عندي راح توصل لي رسالة هالمرة من الإصبع هذا اللي نشوفه للنخاع، للحبل الشوكي، عن طريق الأعصاب. يعني نقول هذا هنا نيرف، وهذا SC spinal cord، وعندي هنا الدماغ، عندي هذا brain. هذا اللي يرجع رسائل نسميه sensory. هاي معلومة لازم تعرفوها. زين. A muscle is made up of many motor units. العضلة تتكون من هواية موتر، لأنه هي العضلة تتحرك يعني. A motor unit consists of a single branching neuron from the brainstem or spinal cord. زين. A motor unit، الوحدة مال الموتور تتكون من نورون واحد، خلية عصبية وحدة متفرعة، جايتني أما من البرين ستيم، أما من يعني من قاعدة العقل أو هيك شي، or spinal cord أو الحبل الشوكي. ومتكون يعني أنا عندي المسل is made up of many motor fiber units، هاي أولا. ومتكون لي من 25 إلى 2000 muscle fiber. تشوفوا لي هاي عضلة، شوفوا لي هاي الاشياء اللي هيك صايرة. خلينا نشوف اللون زين يبين هنا. هاي الاشياء اللي هيك صايرة، هي هاي فايبرز. هاي ال شلون نقول، الالياف او الاربطة، مو الاربطة، الالياف اللي تكون لي العضلة. يعني تذكرون لما احنا قلنا الدايافرام هيك صايرة الراديال او peripheral، هي هاي بالضبط هاي الفايبرز. فالعضلة تتكون من 25 إلى 2000 فايبر على حسب نوع العضلة. It connects to via motor and end plates. هنا motor end plate، هاي المنطقة motor end plate يتصل بالفايبرات مع العضلة. فهذا نجري يما سهم نكتب fibers. زين. The action potential travels along an axon and it is transmitted across the motor end plate into the muscle fiber, causing them to contract.
The record of the action potential in a single muscle cell is shown in figure 2. باو. شو معنات هذا الحكي؟ The action هسه احنا نجي نرسم فد رسم بسيط هنا. ادي اني هاي هنا عضلة. ادي هنا او مو عضلة سوري، عندي هاي خلية عصبية. وعندي هنا عضلة. قلنا هنا اكو فد شي اسمه اند بليت، فد شي متفرع اسمه اند بليت، وعندي اني هنا عضلة. هاي فايبرات. زين. بالمحاضرة قبلها أخذنا الأكشن بوتنشال، قلنا لما يصير عندنا تحفيز، فالأكشن بوتنشال يعبر من خلال الأكسون، من خلال المحور، وينتقل عن طريق الأند بليت على يروح للمسل فايبرز. يقول يا مسل فايبرز تقلصا كونتراكت. زين. هذا الأكشن بوتنشال مال العضلة، هم يبي نيجاتيف يصعد بوزيتيف، يروح نيجاتيف زايد، إنه بيرجع طبيعي. فنقدر احنا إذا تذكرون نقدر هنا كنا نسميها بالنورونز. بس ما أدري إذا هاي تشمل العضلات لو لا، بس حكتب لكم إياها عم تتذكرون شوية. هنا كنا نسميها رست، ما صارت رستنج عدل هاي. هنا كنا نسميها resting state أو potential. هاي كنا نسميها depolarization. هاي كنا نسميها action potential. هاي كنا نسميها repolarization. وهاي كنا نسميها hyperpolarization. زين. EMG shown in figure 3. زين. هسا أخذنا يعني الكهرباء شلون تصير بالعضلة. بقى عندنا شلون نقيسها هاي عن طريق الإلكترومايوغرام أو المايوغرام. زين. EMG electrodes usually record the electrical activity from several fibers which is divided into two parts. زين. عندنا الإلكترودز الأقطاب ينقسم لي نوعين. الأقطاب ينقسم لي نوعين، اللي هن السيرفس إلكترود اللي يكون على السطح، والكونتراكت نيدل والكونسنتريك نيدل. زين. احنا نجي نشوف واحد واحد. السيرفس إلكترود من اسمه يتصل بالسكن، measures the electrical signal from many motor units، لأنه يكون مو دقيق، يتصل بالجلد يقيس لي إياهن من هواية، يعني من منطقة كاملة. خلينا نقول concentric needle inserted under the skin measures single motor unit activity by means of isolated wires connected to its point. هذا يقيس لي concentric needle يقيس لي مال single motor. فإذا نريد نجي نكتب هنا، إذا عايز نجي نكتب في الشغلة إنه راح زين. هذا عندي attached to the skin، هذا under the skin. هذا measures the electrical signal from many motor units. هذا single motor unit. The action potential appears in the EMG. الأكشن potential يطلع لي بالEMG بعد ما يسمى بالlatency period، مدة التأخير. The time between stimulation and the beginning of response، المدة بين التحفيز وبين بداية الفعل. Sometimes the AMGs from symmetrical muscles of the body are compared to each other to those of normal individuals to determine whether the action potential and latency periods are similar. شوفوا يقول لك sometimes أحيانا ال AMG
الإلكتروميوغرام قراءته من السيمتريكال مسلز من العضلات المتناظرة بالجسم تقارن لشخص آخر من شخص آخر طبيعي للشخص اللي احنا ندبيه مريض. يعني أنا جايني مريض، أنا أعرف إنه مثلا الرقم مال الكهرباء مال هاي العضلة 90 ملي فولت أو 100 ملي فولت أو 120 ملي فولت. أنا أعرف هذا الرقم الطبيعي 120. قستي أني طلع لي عندها المريض 80. أنا شاك عنده مرض، بس وما قست له بالإلكتروميوغرام طلع عنده 80. معناته شنو؟ معناته هذا أكيد عنده مرض. زين، فالمشكلة شنو راح تكون هنا؟ لو أكشن بوتنشل لو ليتنسي. زين، عندنا هذا ال EMG with electrodes. هاي الجلد احنا مدخلين الريفرنس الكترود، هذا different amplifier. هذا مو حفظ الرسم بالمناسبة. هاي المصل هنا، واني مدخل الاقطاب حاطها على السكين. هاي الاقطاب راح ترجع لي القراءة، تودي لي اياها للجهاز. هذا الجهاز راح يقرأ الكهرباء. زين، خلينا نشوف ايش قد صار طول الفيديو. بعد electrical signal from the brain the electroencephalogram هو هذا حنكمله، ويبقى مال الهارت وسوالفه على على الفيديو اللي ورا، لأنه ما يعني صراحة يشلع القلب. يلا ينزل الفيديو على اليوتيوب. الإشارات الكهربائية من الدماغ the electroencephalogram اللي هو الجهاز اللي يقيس الإشارات الكهربائية من الدماغ. The recording of the signals from the brain is called the electroencephalogram EEG. Electrodes for recording the signals are often small discs of chloride silver. Small discs of AgCl. هذني شنو؟ هذني Electrodes. They are attached to the head at locations that depend upon the part of the brain to be studied. تدون العقل يتقسم هواي أقسام، فأنا أحطهن بالمكان اللي أنا أريد أدرسه. هذا الرسم راح يراوينا 10 إلى 20 منطقة ممكن أحط بيها الإلكترودز. Since asymmetrical activity is often an indication of brain disease، لأنه أنا عندي الفص الأيمن والفص الأيسر لازم يعطيني بالضبط نفس الكهرباء. إذا صار أكو فرق asymmetrical معناتها أكو مرض. The right side of the signals are often compared to the left side signals. أخذ من اليمين وأقارنهن باليسار. إذا طلع نفس الشيء، مثلا إذا طلع لي 50 ب50 أقول أوكي ماكو مشكلة. إذا طلع لي مثلا إذا طلع لي مثلا 30 ب90 أو 30 ب70 أقول لا والله أكو مشكلة، خليه يروح يسوي لي بعد فحوصات بعد تحاليل. هذا أكيد عنده شنو؟ عنده مرض. The amplitude of the EEG signals يعني signal مالتها، الإشارة مالتها is low، ما يقارب 50 microvolt. and interference from external electrical signals often cause serious problems in EEG signal processing. يعني والتأثيرات الخارجية هتسبب لي مشاكل، يعني اللي يرمش عينه، الضوء، المدري شنو إلى آخره، نحس ال EEG. Even if the external noise is controlled، حتى الأصوات الخارجية متحكم بها، أو يعني الضوضاء الخارجي متحكم به. The potential of muscle activity such as eye movement can cause an artifacts in the record. إذا واحد رمشت عينه، هاي عين، نحاول نرسم عين. أوكي، إذا واحد رمشت عينه هذا هيأثر لي على ال EEG. The EEG is used as a monitor in surgery when the ECG cannot be used. ال ECG شنو هو؟ الإلكتروكارديوغرام اللي هو
معناه بأمور القلب. لما ما نقدر نستخدم ال ECG بعمليات قسم من عمليات القلب أو ما نقدر نستخدمه عموما نستخدمه بدال ال EEG. It is also useful in surgery for indication of the anesthesia level on the patient. هذا هو هم مفيد ال EEG عمود نعرف بيه المريض ايش قد تخدر. During surgery a single channel is usually monitored. بس قناة واحدة نراقبها. The frequencies of the ECG signals seem EEG هم هنا خطأ من الملزمة. زين يقول لك ال EEG يعتمد لي على الحالة النفسية وعلى يعني النشاط وغيرها من الأمور. كمثال شخص مسترخي يكون ال EEG مالته من 8 إلى 13. هذا ندير بالكم عليهن. A relaxed person و EEG هيك حتى تحفظوهن من 8 إلى 13. When a person is more alert لما الشخص يقظ ومنتبه أكثر at a higher frequency range the beta wave ranges above 13 يصير أعلى من 13 at a higher more alert at a higher frequency range. زين الدلتا هاي مو حفظ. Much research on sleep involves observing the EEG patterns for various stages of sleep. هواية من البحوثات والدراسات اللي تصير عندي عن النوم تشوف لي القراءة مال EEG من البشر نايم. As a person becomes drowsy لما الناس يصيرون منعسين particularly with eyes closed خصوصا لما العيون مسدودة the frequencies from 8 إلى 13 يعني drowsy من 8 إلى 13 dominate the EEG صيران أكثر شي. The amplitude increases and the frequencies decrease as a person moves from light sleep to deeper sleep. يعني عندنا الامبليتود ال A يزداد بس عندي ال F قل لما أروح من light يعني من نوم عادي إلى نوم عميق. EEG taken during sleep shows a higher frequency pattern called paradoxical sleep or rapid eye movement. لما واحد يكون يحلم أو هيك شي يصير التردد عالي وهاي فشي اسمه rapid eye movement لما نحلم. It is associated with dreaming. The EEG is used as an aid in the diagnosis of diseases involving the brain. ال EEG يستخدم كمساعد لتشخيص الحالات اللي بيها مشاكل بالدماغ. It is most useful in the diagnosis of epilepsy and allows a classification of epileptic seizures. أنا أعرف epilepsy شنو بالإنجليزي بس ما أعرفها بالعربي خلنا نترجم لكم إياها. Hey Siri. Hey Siri. epilepsy أعتقد الصرع أي. زين باعوا type A و type B. يقول لك A the EEG of a less severe attack called the pipit mal seizure shows up to 3 rounded wave per second followed or preceded by first spike. باعوا هذا 3 أو sorry عفوا. The EEG for a severe with a loss of consciousness called the grand mal seizure shows fast high voltage spikes in all leads from the skull. يقول لك هاي الحالة الشديدة تشوفوها شلون صاير يصعد ينزل هاي بنوبة الصرع الشديدة. بنوبة الصرع الأقل هذا شو نسميه بس انتبهوا على هاي grand mal seizure. في حين هذا شو نسميه
زين. the petite mal seizure هذا شنو؟ the EEG for a less severe attack. القراءة مال EEG النوبة صرع أخف تكون a petite mal seizure اسمها shows up to 3 rounded waves per second followed or preceded by a fast spike. 3 rounded waves per second هذا 1 2 3 followed or preceded by a sharp spike. The EEG aids in confirming brain tumor since electrical activity is decreased in the region of the tumor. الله يشفينا ويشفينا ويشفيكم ويشفي أحبابنا وأحبابكم الشر. يقول لك ال EEG نستخدمه حتى نشخص الأورام اللي بالدماغ لأنه المنطقة اللي بيها الورم كهربائيتها تكون مو مضبوطة ومصححة وقليلة. فإن شاء الله هذا البارت الأول. البارت الثاني راح نشرح الكهربائية بالقلب والأكشن بوتنشال مالته ونحل الأسئلة ونكمل المحاضرة. إذا احتاجيتوا شي أو عندكم أي أسئلة الرابط مع المعرف مالتي موجود بقنواتي مع تشريح كيمياء فيزياء أحياء وبايو. فإن شاء الله نكون ما قصرنا وياكم.